ملك، مرحبا بيك، باش نعملوا عايشك، جو مع عايشك. بعضنا الليله. شكرا ليك على قبولك للدعوه، يعطيك عايشك، الصحة اللي عايشك. كنت معنا، وان شاء الله نشوفوك اكيد في مناسبات اخرى. إن شاء الله. باهي، نمشيو مع بعضنا. انتم تعرفوه، تعودتوا عليه من خلال قنوات اليوتيوب، ايقاع يحمل في ايقاعاته ديما الوجاع يحولها الى فرحه، لانه هو صاحب قلب كبير، لانه بالحق يحب الخير للناس الكل، وهو بطبيعة محبوب في قلوب الجالية التونسيه. ديما مران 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 محرز، مرحبا بك، صحة شريبتك، كل عام وانت بخير. يعطيك الصحة بولبابة، صحة شريبتكم انتم زادة يعيشك. والسادة اللي يتفرجوا فينا أينما كانوا. نحب نقول لهم إن شاء الله عيدهم مبروك، إن شاء الله رمضانهم تعدى خفيف، وميرسي مرة أخرى لك أنت خاصة. شكرا ليك أنت اللي جيت حذانا. بولبابة على كلام تو ما عادش مسلمين فيك احنا، راه باش نكبشوا لهنا. هاكم بكري انا وحبيب تفهمنا قائد الرحله. اليوم نحبوا نتوجهوا له بالتحية لحبيب عاشور. شكرا حبيب عاشور على يعني حضورك، هو رجل من رجالات الكواليس. حبيب عاشور، اين حل الفرح في الجالية التونسية الا وعدست حبيب عاشور تكون موجوده، سواء من خلال حفلات او من خلال اللقاءات. فحبيب عاشور هو العدسة اللي توثق كل ما هو حدث خاص بالجاليه التونسيه. هاكا بعد نحط لكم numéro تاع حبيب عاشور، اللي عنده événement يتصل به. شكرا كذلك مرة اخرى. كيفاش حبيب؟ surtout حبيب عاشور قال surtout معناها انسان كبار نمشي نطول بالي معاهم ورجال كبار ونمشيوا لهم ونصوروهم. يعطيك الصحة على القلب الكبير حبيب. به حبيب عاشور زاد عدسة الكاميرا رافقت هو و micro RTU من خلال مران، مشينا رصدنا في عده مناطق في باريس ونلقاو توانسة والجاليه العربية بصفة عامه. خلينا نمشيو نعملوا متابعه بمناسبة العيد في الميكرو مع RTU وهنا راجعين.